السلام عليكم البنات، نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم واموركم كلها طيبة ان شاء الله يا ربي. فكما كتشوفوا هذا ال vlog ديال هذا اليوم، راكم عارفيني انا يعني حتى لاخر لحظة عاد جاتنا واحد التخييمه اللي على غفلة، ومنين جاتني فرصة فقلت علاش ما ناخذش لوليداتي هكا مايوات جداد، ناخذ لهم فيطات جدادين هكا يدوزوا بهم هاد ال10 ايام هذه اللي غادي نمشيو ندوزوها ان شاء الله في la plage ديال سوميه. كما شاركت معكم الدار فدائما كما كنقول لكم كنشارك معكم الفلوغات كاملين. فاول حاجة خديت اليوم هاد les maillots هادو vraiment اللي واعرين وزوينين و la qualité ديالهم زوينة بزاف، وحتى le prix ديالهم زوين بزاف. فكاين الناس بدات كتوجد الدخول المدرسي وحنا يلاه وجدنا للبحر. فالمهم دازت زوينة، دوزنا واحد العطلة اللي هي زوينة وصافي. قلت نشارك معكم هذا الشيء هذا كامل. هذا المايو اللي خديت للحبيب، يعني خديت له واحد جوج، وريم خديت ليها هذا في ال bleu marine كيدير بحال noir ولكن هو la couleur bleu marine vraiment زوين بزاف. ومشينا هكا نفوجو وصلنا الحمد لله بسلام، وجا عندي بابا غادي يتونس معنا، وان شاء الله غادي تلحق علينا حتى ماما غادي نتسناوها اليوم ان شاء الله غادي تلحق علينا هي والاخ ديالي. وهكا قلنا في عوض ما نبقاو في الدار نخرجوا بعدا نتبحروا شوية نفوجوا شوية، والدراري نيت يشوفوا البحر يلا غادي يكتشفوا دابا هاد البليصه هادي، يمشيو ويلعبوا شوية، و après عاد ديك الساعات نرجعوا للدار ونوجدوا شنو غيتوجد وشنو اللي غادي يدار. فكما كتشوفوا ملي كيكونوا الوالدين بصراحة الله كيعاونوا بزاف، انا ما نكذبش عليكم والدي يعاونوني بزاف ملي كنكون هكا مخيمه ولا صعيب عليا بوحديتي باش نهبط الدراري للبحر وطلعيهم وجدي ليهم وكليهم، كتجي شوية قاصحة وكيبغي شوية هكا التخيام كيبغي هكا الونيس، يعني كيبغي شي حد اللي غيونسك اللي يتعاون معاك على الوليدات، surtout ملي كيكونوا عندك جوج وصغارين، يعني كتبغي واحد المراقبة اللي هي كبيرة. راه واخا كيلعبوا هكا في البحر واخا كيمشيو، وانا صراحة دائما يعني le parasol دائما كنحطو قريب للماء، يعني باش كنبقى مراقباهم وكنبقى حاضيه معاهم، ولكن مع ذلك يعني ضروري خاص اللي يعاونك ويونسك معاهم. وهنايا هانتوما كما كتشوفوا يعني وصل خويا وصلت ماما، عرفتي فرحانين الوليداتي ناشطين عاجبهم الحال، ما نقولش لكم واحد الفرحة. و surtout خويا كيدير لهم الخاطر بزاف كيلعب معاهم، يعني صراحة الله دازت واحد الجو داز رائع بزاف بزاف ما نكذبش عليكم. نشطنا بزاف vraiment. الحاجة اللي ما كتكونش على البال ديالك، يعني راه هاد التخييمه هادي راه vraiment ما كانتش على البال بصفة نهائية، راه قلتها لكم في الفيديو اللي سبق من هذا، يعني هاد التخييمه هادي راه ما كانتش في البال صافي. يعني جيت من ال congé ديالي من قنيطره قلت صافي الدار غنبدا نوجد وليداتي للدخول المدرسي، ولكن ملي جات على غفلة vraiment دازت زوينة بزاف. فكما كتشوفوا راه حتى الالعاب راني خديت ليهم حيت 10 ايام يعني تبارك الله راه فيها، يعني وقلت يعني les maillots ديالهم فايتين نتصوروا بهم و déjà يعني عاموا بهم، فغن شوية ديال التغيير هكا ماشي مشكل. من جات على غفلة كلشي مزيان صافي. وهنايا كيلعبوا، خليكم مع هاد اللقطات هادو. كما كتشوفوا هذا المنظر الرائع اللي كنطلعوا عليه من les chambres de nuit، vraiment واحد المنظر اللي غزال كما كتشوفوا الواد الباط، يعني واحد المنظر غزال. وصراحة الله بابا وماما ديك الخبز كلها اللي كتشيط علينا ما كترماش، الحمد لله ما ترماتش كاع، كانوا كيخرجوا كيعطيوهم ياكلوا، عرفتي كيتجمع عليهم داك البط، يعني واحد المنظر غزال ما نقولش لكم عليه vraiment كتحسي يعني. وكاين حتى شنو كيقولوا ليهم الفكارن، يعني الفكارن كبارين تبارك الله حتى هما كيطلعوا كياكلوا، يعني vraiment واحد المنظر اللي هو زوين. وليداتي عاجبهم الحال، هي خرجت ماما وبابا وخرجوهم جلسوا هكا على السور بقاو شادينهم جالسين كيشوفوا في البط، فكانوا فرحانين بزاف صراحة. واحد الكساعه ديال كسيبتو ما نقولش ليكم في المخيام. كسيكسو مع الوالدة، يا سلام، الله يعطيك الصحة الوالدة وصافي. الكسكسو بالكريمه ما نقولش ليكم، غزال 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 رائع. الكساعه ديال الكسكسو تبارك الله تاع الوالدة. ايوا dommage ما تبنناش انا واقيلا. ماشي مشكل، غير كولي وسرطي، المهم تاع ماما، المهم وسرط. oui الله يعطيك الصحة ماما، والله غزاله تبارك الله عليك بالحمص المسكه هي صحتك وصحة حتى البنيتات اللي معاك. ياك قالت لكم ماما بالصحة والراحة، كاع اللي كيتفرجوا فيا بصحتهم كلهم بصحتهم، ما كرهناهمش يجيو معنا كاملين الصغارين والكبارين. شتي سعداتكم فرحاتكم بماما والله العظيم. يلا ناكلوا الله يسهل عليهم حتى هما، اللهم امين يا رب. يلا bonjour. الريس ما عنديش الريس. ياك كنمشيو للبحر، نهبطهم نعومو دابا نلعبو شوية. ماما وأغطس أنا، غطس أنا، يعني مع تعلمت تعوم كتقول لك غطس أنا، يعني كنغطس بلا نضاضر. ياك شنو؟ أنا قلبي كلشي حداي وبدا الماء ووريتيها عوم. واخ قلت لي قربي الكرسي حدايا باش يشوفوني كنعوم. الماء. واخ ان شاء الله. صافي غنهبطهم البحر غير قريب ما بعيدش بزاف، غنهبطهم يعوموا شوية يفوجوا شوية، وديك الساعة نطلعوا للدار. ياك ماما؟ ياك. mais بالنسبة كيفاش البحر؟ زوينة زوينة. كيفاش البحر اليوم؟ حير la piscine. ياك ما كانتش على البال. كانتش على البال. الحاجة اللي ما كتكونش على البال هي اللي كتطلع. واحد التبحيره واعرة، surtout عرفتي اليوم البحر زوين بزاف بزاف. la piscine اليوم. la piscine واعر نقي، وما داك الوسخ اللي كان كله ما بقاش كيهبط، كيكون بحال ديك الخز ولا ما عرفت شنو، كل موجه كيجيب داك الرباب. mais اليوم تبارك الله البحر واعر، بحال la piscine، يعني يعوموا الدراري في امان، خدمها بعينيك وخديهم يعوموا. غزال غزال. صافي البحور هادو كامل كيكونوا هاكا، الشمال كله نقي وزوين، ما كيكونش عامر يعني بكثرة، يعني كتلقاي الناس، ولكن واخا عامر كتلقاي الناس كل واحد في بلاصة. وليداتي بحالي كنبغيو. صافي البنات كما كتشوفوا يعني après ملي تغدينا هبطنا للبحر ضروري، يعني ملي كتكوني en face البحر هي احسن حاجة، يعني ما كاين لا حوانت لا والو، يعني الدار البحر البحر الدار. يعني داز واحد ال moment اللي هو زوين بزاف. وهنايا الحمد لله ماما هي كيف وصلت على سلام، وصلت بخير وعلى خير، وجدت لنا واحد الكسعه ديك الكسكسو راه شاركتها معكم كما كتشوفوا كلشي على عينيكم، يعني ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. فنتمنى هذا ال vlog هذا يعجبكم، وكنقول لكم نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله، حتى هو غادي يكون زوين بزاف. الى اللقاء.